بيان. من بعد ما حسبنا لو بري توتال اللي كنا شفناه في الدرس ديال لي ريفيرونس غولاتيف، الوغ دابا غادي نشوفوا ريفيرونس واحد اخر كيتسمى ريفيرونس ابسولي. باش نعرفوا لي ريفيرونس ابسولي، الوغ دابا غادي نحاولوا نحسبوا لو بري توتال تي تي سي، توت تاكس كومبريز، يعني هو لو بري اللي كيكونوا زايدين عليه الضريبه. باغ اكزومبل عندنا التيفيا اللي عندنا هنا شحال هي 20%. مثلا كان غيخلص 330، ما يخلص مثلا 330، ولكن غتزاد عليه واحد القيمه ديال 20% من هذا الثمن اللي غادي يخلص. دونك لو بري توتال تي تي سي اش كيساوي؟ هو لو بري توتال بلس البري توتال فاش في 20%. الوغ الا بغينا نديرو لا فورمول في الاولى، حنا ديجا حاسبين البري توتال، دونك ايغال البري توتال ديال الاول فين كاين؟ دي 6 بلس دي 6 فوا جي 4. علاش؟ حيت هي اللي فيها 20%. اونطري، الوغ كتسيليكسيوني السيلول الاولى، كتمشي لا بواني دو غوكوبي حتى كيعطيك هاد لا فورم بلس، كتكليكي وكتجليسي حتى لاخر سيلول عندنا غتكون هي 15 وكتغولاشي لا سوري. الوغ في هاد الحاله لي زوطخ الاخرين ديال البري توتال تي تي سي كيتحسبوا اوتوماتيكمون. اللي كتلاحظ معايا هو انه شنو اللي خرج عندي صحيح غير الاول، كان يخلص 330، دابا بري تي تي سي 396 درهم مثلا. الاخرين خرجوا لي بحال بحال، البري توتال كيساوي البري تي تي سي، وهذا خطا. مادام حنا زدنا عليه 20% الا وغيتزادوا فاش في البري تي تي سي. دونك هاد لي زوتر كالكول اللي درنا هنا الحساب خطا. دونك في هاد الحاله باش نعرفوا الفوت فين درناه، لاحظ معايا نختاروا مثلا السيلول الاولى، دوبل كليك باش نعرفوا الفورمول. الوغ هنا درنا دي 6 هو البري توتال ديال الاول بلس دي 6 ما فيه حتى شي مشكل. هنا ضرب فاش في الجي كارت، ضربنا في الجي كارت هي هذه فيها 20%. اونطري نشوف الثانيه، هنا درنا هو دات دي 6 دي 7 عفوا دي 7 هو البري توتال ديال الثاني ما فيه حتى شي مشكل حتى هو. هنا لاحظ معايا شنو هنا فين غيبدا المشكل. هنا عندنا جي 5. علاش؟ حتى انا ملي مشيت ملي درتي انت البليس كليكيتي وجليسيتي، هنا درنا في جي 4. الوغ حنا ملي نزلت لا لين، ملي نزلت انا لا لين 7 حتى هو نزل فين فاش غيضرب دابا؟ غيضرب في جي 5. هادشي علاش لقينا هنا جي 5. الا نزلت حتى هو غادي وكينزل فاش غيضرب دابا؟ هنا غيضرب في جي 6. لاحظ معايا جي 5 وجي 6 سيلول فيد خاوين، واخر سيلول مثلا غادي نلقاوها فاش ضربها في جي 13. مادام هما خاوين بحال ضربهم فاش في زيرو. هادشي علاش الكالكول اللي خرج عندنا في البري توتال نفسه اللي خرج عندنا فاش في البري تي تي سي. دونك في هذه الحاله نقدر نفرض على اكسل عوض ما يبقى يبدل ليا في السيلول جي 4، يعني الريفيرونس جي 4. علاش؟ حيت هو اللي فيه 20% خاصوش يبدلو. دونك في هذه الحاله نقدر نفرض على اكسل بان هذا الريفيرونس جي 4 ما يبدلوش، يبقى ريفيرونس فيكس. باش نقدر نبلوكي هذا الريفيرونس ما يتبدلش، نقدر نستعمل في اكسل عندنا واحد ليتيليتي كتسمى كنستعملوا واحد لو سين دولار. دونك نرجع للفورمول الاولى اللي عندنا. اش غندير؟ عوض ما نكتب جي 4 بحال هكا اش غندير هنا دولار جي، يعني غنبلوكي الكولون وغادي نفيكسي عاوتاني لا لين 4، بمعنى غادي نفيكسي السيلول كامله جي 4 اللي عندنا هنا. دونك هاد الريفيرونس هذا بحال ما عمرو غيتبدل، بحال ديما غيضرب فاش في جي 4. اونطري، الور نسيليكسيوني السيلول، كتكليكي كتمشي لا بواني دو غوكوبي حتى كيعطيك الفورم بليس، كتكليكي وكتجلسي حتى لاخر سيلول عندنا. دونك الحساب هنا خرج عندنا صحيح. علاش؟ حيت كان عوض في الثاني غيخلص 606.25 مثلا غيخلص دابا 727 شي حاجه. هنا لاحظ معايا السيلول الاخرى ولا ديما كيضرب هنا فاش في جي 4. هنا حتى هنا ولا كيضرب في الجي 4 وحتى الاخر سيلول كيضرب فاش في الجي 4. علاش؟ نورمالمون هاد السيلول هاد الريفيرونس جي 4 ماشي ريفيرونس عادي، ريفيرونس غولاتيف كيتبدل اوتوماتيكمون. لا، حنا دابا فيكسيناه ما بقاش غادي يتبدل. الور هاد جي 4 هاد دولار جي دولار 4 هاد الريفيرونس هذا كيتسمى ريفيرونس ابسولي، ما عمرو غادي يتبدل. فاش؟ بحال علاش؟ بحال ولا معروف عندنا في لافوي كامله بالقيمه ديالو اللي فيها هنا عندنا في هذا ليكزومبل 20%. دونك هذا الريفيرونس هذا كيتسمى ريفيرونس ابسولي. حتى لو مضيفين مثلا الريزلت هنا درنا مثلا هنا 12%، دونك اونطري، الور الريزلت هنا كتبدل اوتوماتيكمون نرجعها 20% كيف ما كانت. الور هنا الحساب عندنا كيخرج عندنا بحال الاول.